عدد جديد من برنامج عائلتي، وفيه موضوع الحماية من الشمس مع الدكتورة عايدة بوعزارة. وفي فقرة لوازم الصيف كيف نختار المروحية المناسبة مع محمد. أما تقرير اليوم سيكون عن المسابح المنزلية في سلسلة كيف أعلم طفلي السباحة. فاصل ونلتقي. أهلا بكم مجددا مشاهدينا أوفياء برنامج عائلتي الذي يأتيكم يوميا ابتداء من الساعة 6:30. إذن فقرات مختلفة ومتنوعة تأتيكم مع هذه الحلة الجديدة لهذه الصائفة. إذن موضوعنا اليوم كيف نختار المروحية المناسبة. محمد يعني فعلا حقيقة في الصيف وين نشوفوا نسمة باردة نروحوا نلصقوا، دونك خطرات لازم نديروا بون شوبينغ ولا باش نطيحوا على الحاجه المليحه. بون شوا وي كيما راكي ما تقولي دي فوا غير نشوفوا المروحات يعطيونا نظره باللي مثلا تروحي المساجد تشوفيهم، تروحي المحلات تروحي وفي بعض الاماكن راح يكون هو اختيار باسكو الفونتيلاتور يكون دائما صحي عند بعض الناس على الكليماتيزور يقدر يكون فيه يقدر يديكلونشي دي زالرجي، يقدر يضر ناس، يبرد بزاف والتكلفه تاعو ثاني كليماتيزور صاروا فيها شير. يعني كي تشوف لا فاكتور تاع تريشيتي بعد الصيف عائلات بزاف عندهم ما يقدروش عليه. دونك المروحه بقات يعني راحت واحد الوقت عاودت ولات اونفورس، ولكن كي ولات وتشوفيها دوك المتاجر كامل يقترحوا عليك المروحات باشكال مختلفه يعني اللي تتعلق فعلا. وهذا هما الانواع اللي يعرفون في السوق اللي تتعلق هذيك عندها مزايا، وكاينه هذيك اللي تتحط على رجل كيما هذه المروحه اللي رانا نشوفوها هنايا ريغلابل اونوتور تطلع تهبط. هذه مديوره لي سيرفاس الكبار كيما ان صالون. المروحيه العاديه هذيك الصغيره اللي نحطها فوق لاطابل تقدر تخرج 20 متر مكعب يعني في الدقيقة، وهذيك ما تكفيش باه دير سيرفاس كبيرة يعني مساحة كبيرة. هذه تحب الميدان، ولكن ثاني هذه عندها عيب الأولاد الصغار يقدروا يمسوها يشوفوها كيف تروح الدور هكذا فعلا قادر يدخل صبعه لداخل، تقدر تكون خطر عليه. كاين واحد البرودوي ما شفناش بزاف في السوق ما فيهاش رياشات، هو فونتيلاتور مروحه بصح ما فيهاش رياشات، تعطيك قوه كبيره لا بويسونس تاعها 10 مرات من هذه المروحه العاديه. ومن المزايا تاعها ثاني ساكته ما ديرش حس. دونك كي نروحوا نختاروا مروحه لازم نشوفوا الطاقه تاعها، نشوفوا دير الحس ولا ما ديرش الحس. الا فاتت 40 ديسيبل راح اكيد تاثر سلبيا على النوم النوعي. يعني فوق 40 اقل. ثم هناك معايير اللي على جالها لازم ان نختار هذه المروحات. مثلا كي قلت تاثر على النوم كيف ذلك؟ يعني باسكو دير حس كبير فوق 40 ديسيبل يعني تسمعها، ولو يعني مع الاول يكون واحد تعبان هو يقدر يرقد يغيس يرقد، ولكن تقدر تفطنه. وهنا راه زاد النوم نتاعو باسكو دير حس فعلا. دونك الصناع جاتهم هذه الصعوبه يرفقوا لا بويسونس القوه مع لو ديسيبل الهابط. وهذو هما لي فونتيلاتور الواحد باش يكون ذكي كي يروح يشريهم لازم يسي سور بلاس. دونك يبعثها يعني في لا 5 ولا لا 6 بوزيسيون وتمد تدفق هوائي عالي باقل صوت ولا باقل صوت يعطيك. هذو من المعيارين اللي لازم نشوفهم. ثالثا لازم نشوفوا الديزاين ثاني تاع المروحه، ما لازمش تشبه لاي حاجه، لازم ترافق ثاني شويه. راح تحطها في الصالون ترافق باللون تاعها يعني الديكور تاع لو صالون، ولا كاين حتى ناس يخرجوا على برا فيروندا ولا في جنان عندهم سطيحه هكذا تجي حاجه باهيه. وسحبينا ثاني نشوفوا في الاسواق الجزائريه هذو المروحات اللي يطلقوا القطرات كتيلات ولا قطرات من الماء صغيره، نسمات حب يقول تعطيك نسمه هكذا وتحسيها هكذا شويه مشمخه اي فخيشه. هذا ما شفناهمش بزاف في الاسواق يعني كيما شفنا هذا تدخل. محمد معلومه ما على باليش اذا الكليماتيزور البراد ولا الفونتيلاتور يقول لك اللي يمتص الماء من جسد الانسان. يقول لك لو كان تحط مثلا بدون ماء قدام الفونتيلاتور ينشف، لو كان تخليه ليله كومبلي ينشف. وهذا دليل على انه كي تغلق مثلا في غرفه وتحط روحك قدام، ربما هذه من مساوئ الفونتيلاتور لانها تمتص الماء
اللي في الجسد. خطره وين كاين الفونتيلاتور موش مبرد، هي راهي دير ان براساج دار تخلط الهواء وتعطيك واحد المتعه بصح في هذيك اللحظه اللي تقيسك الفونتيلاتور لو فات اللي قاسك هذاك الهواء غير عندك نسمه عندك النسمه، ولكن لعت الغرفه هذه فيها درجه حراره يعني كاين تبخر. هذا الفونتيلاتور طيش الكتلات هذوك القطيرات ولا تاع الماء اللي كتلات هذوك، دونك اكيد البدون هذاك راح ينشف. بار كونتر لو كليماتيزور فيه دي زوبسيون، كاين دراي ناشف ولا وات يعني مشمخ، يقدر يبو ايميديفي لير ولا لو رون سيك. شكرا محمد. اذا على العائله ان تختار المروحيه المناسبه والتي تخضع لمعايير السلامه، خاصه سلامه الاطفال. دائما إذا مع الأطفال موضوع اليوم كيف أعلم ابني السباحة. المسابح المنزلية أصبحت يعني في رواج كبير، يعني من جهة السعر، وحتى الآباء الذين لا يستطيعون أخذ أطفالهم إلى المسابح أو الشواطئ، يعني البحر يجيهم للدار أو المسبح يجيهم للدار. نتابع هذه التقنية الجديدة وكيف يجب أن نقتني هذه المسابح. إذا نتابع هذا التقرير مع مصطفى عبد العزيز ثم نعود. عندما تشتد حرارة الصيف وتلتهب أشعة الشمس، يلجأ الأولياء لاقتناء مسابح منزلية نظرا للعديد من الأسباب، أهمها عدم تمكنهم من اصطحاب أبنائهم للشواطئ أو المسابح. لكن إن غابت العناية الجيدة بها ستشكل خطر كبير على صحة الجميع، خاصة الأطفال، فمياه المسابح راكدة، ما يجعلها أرض خصبة للطفيليات والبكتيريا، لذا يجب تنظيفها باستمرار. لكن تنظيفها بالكلور أيضا يشكل خطر كبير على الأطفال أكثر من التدخين. وللعلم المسابح المنزلية هي أحسن لتعليم أطفالنا السباحة، بها نعود أطفالنا على الماء في سن مبكر لتجنب الخوف ونجعله يشعر بالأمان والاسترخاء. يقول المختصون أن الحصة تبدأ ب10 دقائق، ثم زيادة المدة ستعود الطفل على الماء وتعلم السباحة. وينصحون كذلك بالتأكد من أن المياه التي يتم التدريب فيها نظيفة وليست عميقة. يجب أن يرتدي سترة للنجاة دائما، وينبغي أن تحتوي على طوق يرفع رأسه في مياه السباحة، خاصة لأقل من 5 سنوات. وضع سياج ارتفاعه أكثر من متر لمنع الأطفال الوصول إلى المسبح دون مرافق، والأهم من ذلك مراقبة ومرافقة الطفل طوال مدة تواجده بالمسبح وعدم تركه لوحده. فعلا يعني حتى مسابح أو المسابح المنزلية هي مسؤولية للآباء، يجب الحفاظ عليها من أجل سلامة طفلهم. يعني موضوعنا اليوم الحماية من الشمس، والدكتورة عايدة أبو عزارة حاضرة معنا اليوم. يعني قبل التطرق إلى موضوعنا الحماية من الشمس، يعني فعلا الأطفال مثلا دوكا تم الآباء ولو يقتنوا بشكل كبير هذه المسابح المنزلية، نحطوها هناك من يخليها نهار كامل لأنها ثقيلة، لو كان يعاود يفرغها. فوشنو هو الوقت المناسب مثلا لأنه نخلي طفلي يعوم؟ Il faut toujours être l'enfant, il doit être accompagné. لازم يكون دائما معه الأم ولا الأب ولا الأخت ولا الأخ الكبير d'un certain âge. ما نخلوش طفل صغير وحده، ما نقولوش انه يعرف مام لكن طفل صغير يعرف يعوم ما لازمش نخلوه وحده. كما قلتي لي زور لازم اون دوا ايفيتي الوقت ما بين دونك لازم يعوم ما بين 11 ونص تاع الصباح، ايفيتي سو مومون لا من 11 ونص حتى 4 تاع العشيه وين تكون اشعه الشمس قويه بزاف، يقدر الطفل يطيح في اون ديزيدراتاسيون دونك ينشف الماء. ان كود كما قال لي الزميل قبيلات ان كود سولي يقدر يعني فعلا لذلك هناك يجب اختيار الوقت المناسب. تمام كما قلتي في لا بيسين على ميزون سي كوم كما في يعوم في البحر ولا في لا بيسين هذيك الجماعيه، ولا لازم يكون اكومباني توجور في ساعات محدده كما قلتي. جيد. يعني موضوعنا اليوم الحمايه من الشمس. ربما سؤال الاول،
رايح نتحدثوا حتى للكبار، ربما ما هي الأوقات التي يجب أن يتفاداها أي إنسان عدا أكيد اللي مضطرين ربما يدخلوا ويخرجوا. الإجابة أكيد ستكون دكتورة بعد هذا الفاصل الإشهاري، ونلتقي مشاهدينا. مناديل ميو بيبي تلبس حلة جديدة وتخلي المنتوج هو باش تحتفل معكم ب10 سنوات من الجودة والخبرة. ميو بيبي توصي به العائلة. أهلا مجددا مشاهدينا. إذا للحماية من الشمس، الدكتورة عايدة بوعزارة، أشعة الشمس أكيد هي مفيدة لجسم الإنسان، لكن إذا زاد الشيء عن حده انقلب إلى ضده. أعطينا لمحة يعني وش تقدر الشمس تؤدي إلى؟ كما قلتي كنا نحبوا فصل الصيف، نحبوا لي غيون سولير، نحبوا هذيك كيما يقولوا لاسبي برونزي ولا لابو كي تكون هكذاك برونزي، مي كاين اضرار لازم نتفاداوها سورتو اون بيريود وين اونتر موا دو مي حتى لجويي حتى الاوت اون بو يالي جوسكا موا دو سبتمبر. كاين في هاد الشهور وين تكون اشعه الشمس تكون قويه وتكون بيربونديكولار الكره الارضيه، هنا وين تكون اشعه الشمس تقدر تكون ضاره اكثر منها حارقه بيان سور حارقه كما قلتي. اكيد فيتامين دي راح تمدنا للجسم، فيتامين دي ايرومبلاسابل، اشعه الشمس تجيب لك فيتامين دي. مام البواسون كما نقولوا السمك ولا خضره ولا حاجه واحده اخرى ما تقدرش تعوض اشعه الشمس. كنا نحبوها وعلى بالنا بلي سا دون اون بون فيكساسيون تاع لو كالسيوم في العظام تاع الطفل الصغير، ولا كما نقولوا لي دو ترونش داج اللي مقيوسين بزاف كما يقولوا لازم اون دوا اتر برودون يكونوا من اشعه الشمس، هما الطفل الصغير ولي فيو. دونك هادوما لازم يكونوا حذرين كي يتعرضوا لاشعه الشمس، لازم تكون افيك اون بروتيكسيون فعلا. وحتى النساء سيدات الحوامل لانه فعلا تقدر تسبب لهم سي اون ترونش داج اكيد، لانه تكون مع لا سيكريسيون هرمونال مع الهرمونات اللي تنتجها الجسم تاع السيده الحامل. يقدر يكون عندها لو ماسك دو غروسيس ولا كما نقولوا له الكنف. Il faut mettre, donc on va parler de ça par la suite. كيفاش تكون الوقاية فعلا. دكتورة، كثير من العائلات راهم ينطلقوا ولا راهم في كومبينغ مثلا أو في عطلة، مثلا العائلة اللي تخرج الصباح في البحر على شط البحر مثلا، على شاطئ البحر، كيفاش تقدر تحمي روحها نفسها من هذه أشعة الشمس، ولا حتى بالنسبة للأشخاص اللي يروح يخرج يقضي ولا كما قلتي قبيلات لازم نختاروا الساعات اللي نتعرضوا فيها للشمس، ولا بوغ لا بينياد الأطفال الصغار لي فيو ولا كما قلتي للنساء ولا لي كبار. دونك اون دوا شوازيغ هذوك الساعات. قلت اون ايفيت ما بين 11 ونص حتى الربعة ونص. وإذا كنا مضطرين نكونوا في هذيك الفترة لازم عندنا احتياطات. شوفي اون اسي لو ماكسيموم ديفيتي لي زونفون. فعلا لازم هاد الوقت ما لازمش نعرضوا للطفل أشعة الشمس باسكو يكون كما قلنا حساس بارابور لادولت. هذه أول شيء. مي قلت اون ا دي بروتيكسيون افير. دونك نقدروا أول شيء كما راكي حاملة قبعة نديروا له ان شابو بور بروتيجي سا تيت باش من ضربات الشمس لي كو دو سوليي. هذا اول شيء. بورتي دي لونات دو سوليي ميم للاطفال الصغار، ماشي هذوك اللي نشروهم سمحوا لي اونتر بارونتيز من المارشي ولا السوق، نو لازم تكون عندهم كما يقولوا دي كريتير، لازم يحموا من لي زولترا فيولي، من اشعه الشمس الضاره اللي هي لي زولترا فيولي اي بي. بار لا سويت اون فا وهذا اكيد موضوع رايحين نتلولوه ايضا في مواضيعنا المقبله. ثاني تنحطوهم في الظل، ما نقولوش سي بون راه بعيد نو اون دوا لي متر في الظل. ورابع شيء كما راني نقول il faut mettre une crème solaire écran total par des degrés. كاين 40 درجه تاع حمايه، كاين 60 درجه، ما كاش تاع 100% هذه سا نيكزيست با. مي نحاولوا دايما 30 ساعه باردون 30 مينوت دافونس قبل ما يروح يعوم نحط هذيك لا كريم لو طون باش هذيك لا كريم كما يقولوا تتخلخل في البشره وتحمي. il faut renouveler ça كل ساعتين الى 4 ساعات على حسب لابو كما يقولوا حنايا اون بو مات ولا اون بو برونزي ولا اون بو يعني مزيته ولا دهنيه او ناشفه. لابو كلير ستادير فاتحه. الفاتحه تكون حنا معروف كنا نعرفوا بلي لابو كي تكون فاتحه هي تكون معرضه اكثر للشمس، اكثر ضرر بارابور لابو برونزي ولابو مات. دونك ميم كي تكون لابو برونزي لازم نحطوا لا كريم توتال. يعني هذا كان سؤالي، لانه حقيقه الشائع انه كثير من اصحاب البشره مثلا السمراء او السوداء يقول باللي انا
خلاص راني برونزي مانيش محتاج واش يقدر يتسبب له؟ خطأ شائع فعلا. واش يقدر يسبب له؟ ربما يسبب له نقولوا اون فا بارلي على الاضرار كيما نقولوا سور لو شون كيما نقول لك دونك حروق لا ديزيدراتاسيون عند الطفل الصغير ولا عند الشيخ وكما يقولوا الونكور كلمه اللي ما يحبوهاش كل النساء لو فييسمون بريكوس دو لا بو دونك الشيخوخه المبكره تاع البشره وعافانا الله وعافاكم سكون ابل لي كونسير دو لا بو ça a été décrit à long terme. فعلا. تحدثتي على أصحاب البشرة السمراء أيضا وعلاش البشرة الفاتحة معرضة أكثر للخطورة أو On va rentrer dans un détail scientifique. Donc البشرة اللي تكون فاتحة معرضة أكثر لأنه ما كاش سيكريسيون تاع واحد المادة اللي هي الميلانين اللي هي تحمي البشرة. دونك عند اللي يكونوا فاتح دونك التخلخل تاع لي زولترافيولي يكون اكثر ودونك تكون معرضه اكثر عافاكم الله لو كونسير دو لابو ولا لو فييسمون بريكوس دو لابو. نشوفوا النساء السمراوات نصيبوا لابو تاعهم مشدوده ان سيغتان اج بارابور اون فام بلون دو بو وين تكون اون فوا لي غيد بلو بريكوسيمون. فعلا. تحدثنا قبل قليل يعني بعجاله عن السيدات الحوامل. فعلا ربما يجب ان نحمي الاطفال وكبار السن بطريقه خاصه ولكن حتى سيدات الحوامل وشنو هي كيف يمكن ان تحمي المراه الحامل نفسها وشنو هي الاخطار التي قد تصيبها وفي حال اصابتها واش تقدر دير مثلا ان كوت سولاي ولا ضربات الشمس. بيان سور كيما قلت لك سي دي ترونج داج وين كيما يقولوا فراجيل لي دوز اكستريم كيما قلنا دراري صغار الشيوخه والمراه الحامل لازم دونك الي فيت كيما قلنا لي بان دو سولاي هذيك لا فام لي برونزاج دو ايفيتي سا ما لازمش ماشي كيما المراه تحتمل هاد 9 شهور ولا تكون كيما نقولوا تحافظ على لابو تاعها. سيغتان فام على بالك يجيهم الكنف ما يروحش ميم افيك لو تريتمون دونك سي ديفينيتيف. هذا اول شيء كيما نقولوا الجمالي الشيء الجمالي لي فام كنا نحوسوا عليه تكون لابو تاعنا بيان برونزي مي كما يقولوا افيك دي ليميت. فعلا هذا اول شيء كما قلتي لي كود سولاي تقدر توصل حتى كما نقولوا المستشفى ولا لا ديزيدراتاسيون لي فوميسمون بيان صراحه دونك اون دوا ايفيتي لو فعلا. ويجب متابعه الطبيب ايضا من اجل تفادي كل هذه الحالات ولا حتى اصابتها كما قلتي ما لازمش نوصلوا لهذا كما يقولوا هذا ليتاب. الوقايه خير من العلاج. فعلا. ربما مجموعه من النصائح اللي نقدموها ايضا للاسره من اجل يعني حوصله عن الموضوع دكتوره عايده. كما قلتي اول شيء اون ايفيت باش ندو دراري صغار ولا يحكموا كما يقولوا يتحمموا ولا في لا بيريود وين ما بين 11 حتى الخمسه. اول شيء لا كريم ايكرون توتال وعرفوا بلي انا انا جراحه اطفال دونك لا ترونج داج اللي تعنيني اكثر الاطفال الصغار يفو بروتيجي Il faut protéger les membres, il faut protéger donc les membres supérieurs, inférieurs, le chapeau, les lunettes et mettre l'écran total. فعلا يعني مرافقه يوميه من اجل محمد. يعني احنا اكيد في مواضيعنا المقبله رايحين نتطرقوا فعلا بتفاصيل. عندك اضافه محمد في موضوع الحمايه من الشمس؟ يعني تختلف المناطق العاصمه وين كاين البحر ريتو ولا المناطق الداخليه ايضا. هي عندي نصيحه نقولها للعائلات يعني كي تروحوا العطله سيفري الاولاد كانوا يقراوا وفيهم واحد الطاقه رايحين العطله لازم نلعبوا نهار كامل على برا. انا جو بونس هذا خطا لازم يتفاداوه. لازم كما قالت الاخصائيه وقلتي نسيمه انت ينظموا لهم التوقيت وين يكونوا اكسبوزي للشمس وين لازم يخبيوهم ولا لازم يعوموا في المغارب وما فيها حتى يعني ما يضربهم لا جن لا والو كما نعرفوا ناس يقول لك ايفيتي. كاين ناس يعوموا في الليل كي يروحوا النهار الاول تاع البحر يبداو يعوموا الصباح بكري 6 7 تاع الصباح الشمس كون ما طلعتش ثم يصرى تكيف تاع الجلد مع درجه نقولوا لا ليمينوزيتي في حال اذا كانت حراره شويه مرتفعه لانه انا نشوف انه حتى 6 7 سي تري تو يعني مبكر خاصه بالنسبه للاطفال يكون الماء مازال بارد شويه فربما 9 8 ونص 9 هنا وين لكن قبل العشرة لانه ابتداء من العشرة يكونوا لعبوا يكونوا تعبوا يكونوا جاعوا باش ال11 يدخلوا للدار. فعلا شغل ما يحسوش رواحهم مكبوتين. فعلا كل شيء يخضع لبرنامج ولمتابعه من اجل سلامه الأطفال وكذا أفراد الأسرة. دكتورة عايدة بوعزارة شكرا لك وشكرا لمحمد. شكرا لكم مشاهدينا. إذن أكيد مواضيع الجفاف وأخرى وكل التي تسببها الحرارة سنتطرق لها في مواضيعنا المقبلة.
الى ذلكم الحين اذا تهلاو في ولادكم وعائلتكم، هما راس مالكم. السلام عليكم.